طبعا كل شيء توقعت وكل شيء تصورت وكل شيء دار بذهني على ذولا الدونيه، ولد الدونيه، ولد الرفيقات، وولد شو اسمهن الما اريد احكيهن، تعرفونهن، الجابنهم من غير شو اسمه، من غير الحلال. كنت اتصور يحجون على كل شيء، يعترضون على كل شيء، بس مال تصير حرب بين المسلمين وبين الكفرة اليهود الغيرهم ويساندون اليهود، ما كنت اتصورها. جاش قد زبايل ولد زبايل انتم وواقفين ويا اسرائيل ضد ايران الاسلامية، اسلامية بس ما اقول شيعية، لانه اليوم المسلمين كلهم متوحدين، كل انسان يحمل اخلاق، كل انسان عنده انسانيه، كل انسان عنده غيره، واقف في فلسطين. بس ما توصل الدناءة بيكم، وخاصة المدونين ذولا اللي حاسبين ارواحهم على ما والله ما ادري على من اللي حاسبين ارواحهم، عليكم وعلى الساعة اللي صرتوا بيها وعلى المبدأ اللي تتبعونه، ولك تصيرون ضد المسلمين. ما اريد اقول ضد الشيعة وانتم ابناء الشيعة، ضد المسلمين تصيرون وي اليهود، وي عوفنا من اليهود، وي القتلة، وي الماسونيه، وي الصهيونية. جاش قد دونية انتم، شنو من نذاله عندكم، شنو من حقارة عندكم، شنو من تربيه سز تربيتوا عليها. لعنكم الله في الدنيا والاخرة. ولك استحوا وخجلوا، تسفهون حسب اخبار الحدث اللي هي تميل للصهيونية، تقول 400 مسيره، يديعوت احرونات تقول خسرنا 1,300,000,000 دولار بليلة واحدة، وانت ابو الوسخ تسفهها. هسه هاي كلها عندي بجانب، بس اكو واحد اعرفه كان هناك عايش بإيران يلقم، واهله كانوا عايشين بإيران يطرد عليهم صدام، وهسه صاير على اساس محامي. هم والله الكريم انا ادري به ما عنده شهادة، حتى كتابته من يكتب مدون ابو الوسخ كتابته ما تنفهم الا ترجع للقواميس القديمة يلا تعرفها. هذا ابو الوسخ من امس لليوم يمكن منزل له 20 منشور ضد ايران. انا ما اقول لك احب ايران، بس انا عدوي صديقي. اي شخص يضرب اسرائيل، يضرب امريكا، يضرب اعداء الاسلام والانسانية، انا اخليه تاج على راسي. انتم شنو من ملة؟ اسال الله ورسوله اللي يفضحكم ان شاء الله، وخاصة ذول اللي كنتوا عايشين بايران تلقمون بايران مثل الكلاب، وهسه اجيتوا تحجون على ايران. بس الظاهر الايرانيين مسوي لكم شغلات ما تنحكي بالبث، يعرفون بها الاخوة اللي يسمعون الكلام. اسال الله ورسوله ان ينصر جميع من يقاتل الصهيونية، جميع من يقاتل امريكا، جميع من يقاتل بريطانيا، جميع من يقاتل فرنسا، ايطاليا، غيرهم، ذول الدول المحتلين للوطن العربي المدمرين للاسلام. اسال الله ورسوله ان يدمرهم وينصر كل من يعاديهم، والله يحفظ الجميع.